Bismillah, salam alaikum, bonjour à tous. Alors, هاد la vidéo جات ان شاء الله يا ربي غادي نحطها لكم مور حطيتها لكم مور le cours de transport membranaire. Donc maintenant on va voir le transport vésiculaire. Alors c'est quoi le transport vésiculaire? Donc déjà on connaît que ça veut dire la membrane plasmique هي المسؤولة على التبادلات. داكوغ التبادلات الخلويه صافي داخل وخارج الخليه راه عندنا التبادلات. دونك التبادلات تاع لي بتيت موليكول ديجا شفناهم ا ديفيرونت ايشيل. دونك دروك غادي نشوفوا التبادلات تاع لي غروس موليكول. غادي نقرا لكم اون بتيت انتروداكسيون باش نبداو على بركه الله. Alors, certaines molécules, protéines par exemple, et particules sont trop grosses. Ça veut dire les particules ils jouent كبار بزاف. Donc, pour franchir les membranes plasmiques, donc par des transporteurs membranaires, donc ما يقدروش يتجاوزوا هذاك la membrane plasmique facilement parce que راهم كبار. Alors, leur transport va donc nécessiter des mouvements de la membrane plasmique pour évacuer ou intégrer ces molécules. Alors, le transport des molécules يحتاج des mouvements, ça veut dire تقلصات وتغير في la membrane في الغشاء الخلوي. غادي نشوفوا كيفاش غادي نشوفوا الحالات نتاعنا. Par exemple, des cellules des globules blancs. مثلا les globules blancs غادي يستعملوا في الدفاع على الجسم ولا الدفاع على الانديفيدو. دونك اش غادي يدير غادي ياكلوا ولا غادي باش يكافحوا contre les maladies. Donc ils vont être soumis face à des bactéries, des agents pathogènes نقولهم اجسام غريبه. دونك غادي يديروا غادي يحتاجوا باش سوا ياكلوهم ولا دونك يدخلوهم في الخليه تاعهم باش يديغراديوها. Sinon كاين دي cellules اللي vont produire des protéines, des hormones, etc. Donc ils vont être obligés de sécréter ces produits fournis. دونك غادي يحتاجوا باش يطرحوهم سوا ديزون ولا دي ديشي باين يطرحوهم لا تنطرح من لا سيلول. دونك غادي نحتاجوا دونك غادي نشوفوا هاد الحالات. Alors le transport vésiculaire comprend deux trucs. A, l'endocytose. Pardon, l'exocytose ولا sinon l'inverse. هنا راني كاتبت لكم l'exocytose وهنا l'endocytose. L'exocytose c'est quoi? Exo ça veut dire تخرج. Exocytose ça veut dire تخرج على الخليه. toujours نقول لكم باللي تقسموا la phrase ou le mot en deux mais intelligemment bien sûr. Donc exo ça veut dire c'est dans le milieu extérieur. Cytose c'est cellule, ça veut dire dans le milieu extérieur de la cellule. Endo دخل. D'accord? Cytose c'est ندخل الخليه. Alors نبدو بالاول اللي هو alors c'est l'exocytose. alors حنايا عندنا في الخليه تاعنا المكون تاعنا راه هنايا اون بلو. داكوغ راه داخل في الخليه صنعته الخليه سوا ديشي ولا بروتيين ولا راهي حابه تخرجها من الخليه. دونك شوفوا كي تجي سو فورم au niveau des vésicules d'exocytose. donc حويصل افرازي. فوالا هذه هي بالعربيه. الوغ من بعد يبدا يروح حتى يلصق في الجدار en fait ماشي جدار الغشاء الخلوي. داكوغ يبدا يتقرب دوك من بعد ثاني تشوفوها في لو سيستيم اندوممبرانير. دونك لي بروتيين سينثيتيزي دونك غادي يروحوا ديريكتومون من الجهاز كولجي يروحوا في الحويصلات الافرازيه باش يروحوا يلصقوا في الخليه في الغشاء. دونك ديجا تعرفوا باللي الغشاء نتاع الاغشيه كاع تاعهم راهم كيف نفس لا كومبوزيسيون. داكوغ دونك كي يلصق معاها ومن بعد ليه يبدا ينحل باش يخرج الماده اللي راهي داخل والغشاء il va s'intégrer fusion des membranes. donc il va s'intégrer avec la membrane plasmique normale. وشوفوا كيفاش يولي من بعد عليه حتى يلصق مع لا ممبران بلاسميك واللي هو عباره ديجا لا سويت تاع لا ممبران بلاسميك و لو برودوي
ça veut dire voulu, ça veut dire avoir, être exaucité, donc soi-disant, pardon, ça veut dire alors le produit اللي بغات تخرجه من الخلية تاعها راه ديجا سي بون خرج والخلية صاي سي بون عاودت ولات كيما كانت. الوغ دوزيامون سي لوندوسيتوز. لوندو قلنا تدخل. الوغ كاين 3 حالات راني دايرتهم لكم هنايا. الوغ كي تحب باغ اكزومبل كيما قلنا لو كا تاع الخلية نتاع لو غلوبول بلون، دونك هذا اللي راكم تشوفوا فيه توجور سي لا ممبران بلازميك، لو تري الفوقاني والتحتاني سي لي بيكوش ليبيديك. دونك اش غادي يصرى؟ هذا سي بارتيكول سوليد، غادي تلقى باغ اكزومبل بكتيري مثلا، بكتيري ولا ان اجون باثوجين، دونك غادي يكون خارج الخليه. اش غادي دير الخليه كي يجي يقرب عند الخليه؟ غادي دير دي بسودو بود، راكم تشوفوا فيها هما لا بسودو بود كيما كنتو تقولوا بالعربيه ارجل كاذبه. الوغ ارجل كاذبه ديرهم هاد الخليه باش تحيط باللابخوا تاعها اللي هي هاد الجسم الغريب ولا البارتيكول سوليد اللي راهي على برا. دونك اش دير؟ تدير ارجل كاذبه، ارجل كاذبه، ومن بعد عليه حتى تبلع عليها، ومن بعد عليه تبلع عليها صافي العكس تاع لو كا هذا، يولي هذا حويصل اللي نسموه فاغوزوم، سي فيزيكول ديجستيف، حويصل صافي تاكله سوا ديزون تاكله. دونك تدخله ومن بعد عليه va y avoir la dégradation تاع هاد لو كومبوزون اللي غادي تديغراديه، دونك digestion، donc il va y avoir la digestion de cette molécule. alors هذا phagocytose كيما كنتو تقروه بلعامه، البلعامه اللي تبلع صافي تبلع لي موليكول de grosse taille. D'accord. Donc, on a deuxième cas, pinocytose. Pinocytose, ça concerne les molécules un peu plus petites que la première. Donc, il va se rédiger. La molécule tana غادي تجي عند la membrane plasmique. Donc, la membrane plasmique غادي دير جيب هكا وتدخل هاد لا موليكول ومن بعد تبلع عليها ومن بعد يولي حويصل تاني، حويصل باغ لا سويت اللي راه مدخل معاه لا موليكول اللي حبت تدخلها الخليه. D'accord. Donc le troisième cas, donc ça c'est vésicule tout court, ما كتبتها لكمش هنايا vésicule. Donc هذا toujours c'est le cytoplasme, d'accord. هذا le milieu intérieur de la cellule. Donc le troisième cas c'est endocytose à récepteur. c'est-à-dire غادي تدخل des molécules من برا mais à l'aide des récepteurs. راكم تشوفوا فيهم هادو لي ريسبتور راهم على برا في الغشاء والداخل راهم كاينين دي بروتيين، هما سميتهم لكم بروتيين دو ريفيتمون تاع التلبيس. صافي دير هنايا هاد الغشاء راه ملبس بلي بروتيين باش تعطي تقدر تكون هاد لا فونكسيون. دونك راكم تشوفوا في هادو مارون سو سون دي ريسبتور، داكوغ، هما دي ريسبتور. اش غادي يديروا؟ عندهم ان كود ولا باش يفون ريسيفوار telle ou telle molécule, ça dépend le cas. Donc on a les molécules درتهم لكم en bleu نجومه des étoiles. donc باش تفهموا باللي un type de molécule على حساب هاد الريسبتور. دونك اش غادي يدير؟ غادي يلصقوا فيه هاد لي ريسبتور ومن بعد لا ممبران تبلع وتولي حويصل ريفيتو، صافي راه ملبس بهاد لي بروتيين دو ريفيتمون. دونك حويصل هذا راه هنايا دونك فيها هاد التيب دو موليكول. سي بون. دونك غادي نعاودو ريكابيتولاتيف بالخوف نعاودو باش تعرفوا روحكم بلي فهمتوا ان شاء الله يا ربي. دونك لو ترانسبور فيزيكولار قلنا لو ترانسبور ممبرانير شفناه à travers la membrane، ça veut dire le transport membranaire كان عبر هاد لا ممبران. داكور. دروك حنايا غادي لا ممبران كومبليتمون غادي va être ça veut dire transformée باش تدخل ولا تخرج دي موليكول. الوغ عندنا زوج تاع لي كا، عندنا ا اكزوسيتوز صافي تخرج لي موليكول، والبي اندوسيتوز صافي غادي تدخل دي موليكول. داكوغ. دونك كيفاش تخرج؟ غادي تكون صنعت لي موليكول يروحوا في حويصل افرازي فيزيكول ديكزوسيتوز، دونك يروح يلتصق بالغشاء ويخرج لنا هذوك لي
كومبوزون اللي راهم داخل في الخليه. لوندوسيتوز كاين 3 حالات. كاين حاله تاع فاغوسيتوز البلعامه، غادي يكونوا اجسام كبيره ديال الخليه دي بسودوبود وتبلعهم وتدخلهم دون ان فاكيول ديجستيف يسموه فاغوزوم باش تصرى لا ديجيستيون. عندنا بينوسيتوز دي موليكول بلو بتيت كو لا بروميير لو بروميير كا، دونك غادي يدخلوا في الغشاء وتبلع عليه ويولي فيزيكول داخل تكمل صافي تشوف لا بلانش لا سيلول تحتاج فيه. ولا عندنا اندوسيتوز ريسبتور، يبقى يافوار دي ريسبتور دونك اللي غادي يتعرفوا على لا موليكول اللي تحتاجها هذه الخليه وتبلع عليهم ويدخلوا دون دي فيزيكول. الوغ ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم، راني رسمتها لكم بيدي بدي كولور اكسيتيرا باش تفهموا وتحسوا كلي راني حداكم ونفهم فيكم. الوغ ان شاء الله يا ربي لي فيديو الجايين ان شاء الله غادي نزيدكم اوتر شوز بالتوفيق ان شاء الله. الله يوفقكم في الامتحان. السلام عليكم.